السلام عليكم، اهلا بيكم حبايبي. النهارده في فيديو جديد هنتعلم مع بعض طريقه جديده وفكره جديده للكوستر النهارده. او مفرش صغير للكومود، او اي ركنه تحب تحطيها، او كوستر كمان للطبق او للمج بتاعك. تمام. بالخطوات مع بعض هنتعلم ازاي نعمل كوستر النهارده، او المفرش الصغير ده. المفرش بسيط، انا خليته على جزئين عشان يبقى سريع وبسيط معاكي، ما تبقيش طول معاكي في فيديو واحد ويبقى ممل شويه. تمام. هنبدأ مع بعض بالخطوات نعمله، واللي مشتركش معانا يشترك وينورني، واللي مشترك يفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد. مش مع بعض اللايك الجميل بتاعكم بيسعدني جدا وبيفرحني وجودكم معايا، واي طلب يا ريت في التعليقات تكتبولي عشان انفذه لكم. يلا بينا مع بعض نبدأ فيديو النهارده. هنبدأ أول حاجة بعدد من السلاسل، ودي ربطة البداية. وهنبدأ 1 2 3 4 5، ونيجي نعمل منزلقة بالشكل ده في أول غرزة، ونطلع 1 2 3 4 5 6 7، 7 سلاسل. وبناخد الخيط وبندخل في الدايرة بتاعتنا وبنعمل غرزة حشو، وممكن كمان تعملي منزلقة زي ما انت عايزة. وبعدين بنطلع 3 سلاسل وبنعمل برضو غرزة حشو، وبنطلع 7 سلاسل تاني وبناخد غرزة حشو. تمام. بنطلع 3 سلاسل، 1 2 3، وبندخل نعمل غرزة حشو و7 سلاسل، وبرضو بنعمل غرزة الحشو. بنبدأ نعمل الخطوة دي 6 مرات، يعني 6 مرات 7 سلاسل، و6 مرات 3 سلاسل بغرزة حشو. تمام. وبنكملهم كلهم مع بعض بالشكل ده، واحدة طويلة وواحدة قصيرة، واحدة 7 وواحدة 3. تمام. زي ما انتوا شايفين كده هنكملهم كلهم عشان اوريكم الشكل النهائي لل اهي. الشكل النهائي ليها بالشكل ده، 6 أركان مع بعض، 3 طوال و3 صغيرين. بندخل في أول غرزة من السلاسل ال7 اللي موجودة عندنا، وبنعمل فيها منزلقة. واحنا هنبدأ، معلش باظت معايا اهي، هعملها تاني واطلع منزلقة، والغرزة التانية بدخل فيها وببدأ برضو اعمل منزلقة. بدخل في الغرزة التالتة معايا وبعمل منزلقة، وباجي هنا في الغرزة اللي قصادي الرابعة، وبعمل فيها غرزة منزلقة، وبطلع بعدد سلاسل 7 سلاسل. وباجي في الغرزة التانية دي اللي هي ال7 سلاسل التانيين، واجي في النص واعمل غرزة حشو. اطلع 2 3 4 5 6 7، وباجي هنا في ال7 سلاسل دول وبعمل غرزة حشو، واطلع 1 2 3 4 5 6 7، وباجي اعمل غرزة حشو في الاركان كلها بالشكل ده. 7 سلاسل تاني وبعمل غرزة حشو في الركن اللي وراها اللي هو الكبير. تمام. واخدين بالنا مش الاركان ال3 سلاسل، لا ال7. باجي بالشكل ده بعمل كل الاركان معايا اهي، واخر ركن معايا بعمله 6 أركان. عملت 5، فاضل الركن الأخراني 7 سلاسل، وباجي في غرزة الحشو الأولانية اللي أنا عملتها ودخلت فيها عملت منزلقة. تمام. جيت في الفراغ اللي وراها دخلت وعملت غرزة حشو، وطلعت 1 2 3 وخدت الخيط ودخلت في الفراغات اللي هما ال7 سلاسل دول، عملت عمود، 2 عمود، 3، 4 عمود، 5 عواميد، 6، 7، 8، 9، 10.
بصوا هو في عمود انا عملته زيادة بس فكيته بعد كده علشان في غلطة هنا، انا ما حسبتش العمود التلات عمود الاولانيين، فانا هرجع افكه تاني. تمام. بعد ما اشتغلت افتكرت ان انا في عمود زيادة اللي انا ما حسبتش عدد الثلاث سلاسل الاولانيين، ففكيته اللي هو الاولانيين التلاتة دول. فرجعت تاني عملت ال11 عمود، 1 2 في الفراغ التاني، 3 4 5 6 سوري الخيط متكعبل. هنعمل 11 عمود بلفة في الفراغ التاني، وكل فراغ بالشكل ده هنعمل فيه 11 عمود بلفة زي ما انتوا شايفين. وابدأ الخطوة الجديدة في الفراغ الجديد بالشكل ده الدور بتاعي لغاية لما اوصل للاخر. هوريكم انا كده وصلت اهو بالشكل ده للاخر، وهبدأ اعمل المنزلقة في السلسلة الثالثة للعمود بالشكل ده. تمام. بطلع 1 2 3 سلاسل، وباخد الخيط وبعمل عمود فوق فوق العمود اللي تاني واحد، وبعدين باخد 3 سلاسل وباجي هنا بسيب عمود وبدخل 2 عمود وبدخل في التالت وبعمل غرزة حشو، وبعمل 3 سلاسل وبسيب عمود وادخل في التاني واعمل غرزة حشو. بطلع 1 2 3 وباجي اسيب 2 عمود وادخل في التالت واعمل عمود بلفة. هيتفضل عمود واحد في الاخر اشتغله واعمل عمود بلفة سلسلة، وببدأ ادخل في العمود الاولاني اعمل عمود، وادخل في العمود التاني واعمل عمود، واعمل 3 سلاسل 1 2 3 وبسيب 2 عمود وبدخل في التالت اعمل غرزة حشو، وبعمل 3 سلاسل وادخل اسيب عمود وادخل في التاني اعمل غرزة حشو، 1 2 3 اسيب عمودين وادخل في التالت اشتغل عمود بلفة، وعمود تاني في اخر عمود معايا وادخل سلسلة، وفي العمود اللي وراه بالشكل ده اعمل عمود وفي التاني اعمل عمود. تمام. بدخل 1 2 3 واسيب 2 عمود وادخل في التالت واعمل غرزة حشو، 1 2 3 اسيب عمود وادخل في التاني اعمل غرزة حشو واعمل 3 سلاسل، اسيب عمودين وادخل في التالت اشتغل عمود، وهيتفضل اخر عمود في ال11 اشتغله عمود بلفة. بنفس الترتيب ده وبنفس الفكرة دي بشتغل كل الصف بتاعي، وعشان اوريكم الشكل النهائي بالشكل ده. تمام. ببدأ اعمل الخطوة الاخرانية معايا. طبعا انا بعمل غرزة وباجي هنا في اخر سلسلة في العمود وبعمل منزلقة بالشكل ده. بطلع 1 2 3 وبدخل في العمود الاولاني بعمل عمود عادي وبشتغله، وبعدين 1 2 3 باجي هنا في الفراغ اللي هما 3 سلاسل بشتغل عمود 2 عمود 3 عمود 4 عمود 5 عمود 3 سلاسل 1 2 3 وباجي هنا في العمودين بشتغل العمودين عادي، العمود الاولاني والعمود التاني. فوق السلسلة بعمل 1 2 3 سلاسل وبشتغل العمودين اللي وراه بالشكل ده، 1 2 3 سلاسل وبدخل في ال3 سلاسل دول اللي انا عملتهم الدور اللي فات وبعمل 5 عمود بلفة، 3 عمود 4 عمود 5 عمود 3 سلاسل 2 3 وباجي في العمودين هنا وبشتغلهم بالشكل ده. دي الخطوة بتاعة الدور، وعملت 3 سلاسل واشتغلت العمودين التانيين.
عشان الفكرة تبقى واضحة معاكم بالشكل ده. 3 ودخلت هنا عملت ال5 عواميد. 2 3 4 5 3 سلاسل، وابدأ اكمل بقية السطر بالشكل ده، نفس الخطوات ونفس الشكل دوت.